ابو شعول مش علاني. النفاق لعرض أم المؤمنين وهي البريئة ربة العرض الحصين. أخذ النفاق بخسة ودناءة يرمي الحصان بذلك الإفك المبين. الشيخ ياسر الفيلكاوي. نعم يا هلا. كيف حالك يا شيخ؟ ان شاء الله تكون طيب. الله يحييك ويسلمك. بسمنا عنكم وعن اخباركم. الحمد لله. الله يجزاكم خير، الله يجزاكم خير. شيخنا ياسر الفيلكاوي، وصلتنا اخبار عن الرؤيا اللي انت رايت. اي نعم. فليتك يعني تحدثنا يا شيخ ياسر الفيلكاوي. والله الرؤيا بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الرؤيا كانت بعد المباهلة. ايوه. طبعا المباهلة يعني اظهار الحق. نعم. يعني بين واحد كاذب وبين واحد صادق. الله سبحانه وتعالى يظهر الحق. نعم صحيح. ورأيت ياسر الحبيب قاعد في صحراء. زين قاعد على كرسي كبير يعني ابيض، وقاعد لابس بشته وعمامته البيضاء. وطبعا كان في يعني مد البصر ناس ولا يعني يسمعوا له، منهم المعمم منهم غير المعمم. نعم. وقاعد هم دائما يقول يعني تلفظهم من الدرس يعني يقولون صلوات على محمد وعلى محمد. كيف طبيعتهم يعني عادتهم هذول الرافضة؟ اي فطال عمرك بعد شوي طبعا انا كاني انا عايش معاهم يعني كان هي رؤيا كان حقيقه صراحه. انا كان قاعد اكلمك سبحان الله الرؤيا تكون كانها حقيقه. فاي واحد لابس يعني مفروض الشعر، وبعدين لحيته كانت كفه وكان شويه سمين يعني، وكان اسمر عليه ترمب على السمره. ماسك عصا، وكان عصا مثل السمين العجره اللي فيها الشوك وفيها مو شوك، فيها الحديد المسنن. كان في بدايه العصا. فاول شيء يحق ياسر من ورا ظهره. ياسر الحبيب قاعد يطالع شفت يجيك واحد من ورا ظهرك. وتلف راسك قاعد طالع من وراك. فهو طالع وانبهر فسكت ولا كلمه، ما قال مثلا شنو تبي حق الرجل ولا مثلا ناقشه. فالرجل شو يقول له؟ يقول له يا كاذب يا كاذب فلعنة الله على الكاذبين. فاخذ عمامته. يقول لي ياسر الخبيث ها؟ اي فاخذ عمامته خلاها تحت رجله. وقام من وراء رقبته، من وراء رقبة ياسر الحبيب، وضربه اول ضربه بالهذه العصا اللي فيها يعني المسامير هي الحديد. ايوه فعلى طول كسرت رقبته يعني، على طول كسرت. اول طقه الثانيه والثالثه، بعدين رقبته يعني طاحت على الكرسي وقامت تنزل دم وعيونها شخصت يعني، فاهمني؟ يعني مات. فانا قاعد انظر على الناس، ما شفت ولا واحد يعني، كان ما ادري شفت الحج شلون الناس زحمه. كان نفس الطريقه كذي يعني. فشفت واحد، اخر واحد قاعد يشيل سيارته وقاعد يشيل تربته مع تربه. وشفت اللي واحد ينحاش قاعد ماسك ثيابه يبي ينحاش في الحاش. فانا سالت، ما تكلمت الشخص نفس الرجل، سالت منو هذا؟ بعد انا قاعد اسال منو هذا الرجل؟ منو انت؟ منو انت يا رجل يعني؟ منو؟ فواحد قال لي، سمع صوت قال لي انه علي بن ابي طالب رضي الله عنه. طيب شيخ هذه الرؤيا متى هذه كانت؟ بعد المباهله؟ او نفس بالليل. لا هذه نفس بالليل. اداره يعني. هذه قبل اذان الفجر، هذه يعني قبل نومة الليل هذه يعني، فاهمني؟ المباهله بعد المباهله ليله السبت. بعد المباهله يعني؟ ايه بعد يعني بعد المباهله كانت الرؤيا. بعد تابع سبحان الله. لان انا صراحه زعلت دعوه عليه. والحمد لله الله سبحانه وتعالى يعني ارزقني مني الرؤى الصادقه، الحمد لله، هذا فضل من الله. معلش شيخنا ياسر، الرجل الذي ضرب ياسر من هو؟ علي بن ابي طالب. علي بن ابي طالب هو اللي كان جاي له. اللهم اجعلها روح
فقال له يا كاذب يا كاذب فلعنة الله على الكاذبين. اللهم اجعلها رؤيا حق، اللهم اجعلها رؤيا حق. فانا قلت من نوبي سبحان الله، حتى اكتشفت ان هام الشيخ صالح هام فقال لي هذه رؤيا حق، يعني رؤيا واضحه ما بلا تفسير، ويقول احنا ما نجوز في قتله وفتح باب الفتنه، يقول لكن الله سبحانه وتعالى راح يسلط له. لا هو شيخنا بارك الله فيك، هو لو انه كان في بلد اسلاميه يعني كان قتل حلال، ما في شك، يعني كان قتله حق يعني. احنا يعني ورانا يعني ولاة امر ورانا يعني ضوابط، عرفت شلون؟ فاقول لك يعني الرؤية هذه واضحة. وانت الحمد لله ان الله سبحانه وتعالى في الرؤية انه بين الحق. احنا العرضون عائشة رضي الله عنها والصحابة الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اللهم اجعلها رؤيا حق. والله يا شيخنا انا اكلمكم من السعودية، طبعا جاء الخبر هنا وصلنا الخبر هنا يعني حد ما يقدر ان تنتشر هذه الرؤية، حد ما تقدر يعني تنتشر هذه الرؤية. والله شوف يا شيخنا انا اكلمك يعني بعد اذنك، انا اكلمك الان وفاتح سبيكر وفي ناس يسمعون الان في غرف البالتوك في الغرف الاسلامية. الله عز وجل ان تنتشر هذه الرؤية وتوصل الى ياسر الخبير. انا ياسر الطيب هو ياسر الخبير، انا ياسر في مكان